السلام عليكم، السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ انا جالسة في هذا ال parc ديال الدراري الصغار قبل هاد الحميمات. راكم شفتوا العنوان، دايرة تجيت من الدار، وبصح تجيت من الدار، والله العظيم الا قال لي عقلي خرجي جلسي في شي جرده. ما عرفت شكون فيكم اللي كتوقع له بحالي. ما نكذبش عليكم، ما فهمتش، ما حاملاش نجلس في الدار. جيت من الخدمه، المهم درت داكشي كاع اللي غندير، كليت وصافي خرجت. حاملاش نجلس في الدار، خرجت قلت نجلس هاد النص ساعة اللي بقات لولدي باش يخرج من الكره. خرج مع 7 ودابا 6:30. ايوا صافي، انا في الطريق لقيت هاد الجريده، جلست فيها، قلت نجلس حتى توصل الوقيته ونمشي. حامله شي ما فهمتش، ما عرفت، قال لي عقلي جلسي وهضري. ساعة الله، والله الا ما كذبش عليكم، ما فهمش، ما واحد الحالة بشكال. المهم هاد الحميمات اللي بريئات، والله ما عرفت واش حتى نتوما كتوقع لكم بحالي، يعني كتجي واحد اللحظة ما تحمليش وجه البشر. بحق العزاز الغاليين بحالكم انا كنهضر معكم، شكرا لكم بزاف. ندور لكم شوية انايا الطبيعة، الشجيرات، ولا قتلتينا بالطبيعة الطبيعة. طلع الفوق حيت كاينين شي عيالات غيدوزو. هذاك اللي لهيه راسمو شي واحد طالع له الدم، طالع له الدم بحالي، جا لهنايا وكيرسم، دار في وجهو حاله. ها هانتوما لا البلدية عندكم هي اللي كتامر بسميتو، ماشي اللي جاي يرسم، يعني البلدية هي اللي كتجيب هادو اللي كيرسموا، يعني باش يزينوا هاد البلاصة هادي كيجلسوا فيها الناس. هانتوما فيها الكراسة، واحدين اخرين تما، وهنايا هذاك الروبيني، هذاك الماء الشريب، الروبينيات اللي كيكونوا في الزنقة كيصلحوا للشريب. في الصيف كتكون عامرة في العشية. نتوما جايبه معايا ميريندا باش ندير الكاسكروت في العشية. هانتوما جايبه هذه لولدي حيت عزيزه عليه. انا مكبره بزاف، مقربة بزاف لسميتو. هذه لقيتها في واحد السوبر عاد حل حدانا جديد، كدير واقيلا 75 سنتيم ولا لا، كاع ما عقلت. انا نجبد ال ticket ديالها. وهذه ديال الزرع وفيها ديال الشكلاط، كتكون وحده ديال الزرع وحده ديال الشكلاط ملاصقين. الله اكبر. وهذا كان قال لي جيبي لي ال saumon، هذاك عاد ديال الكارطون، كنقول هذاك ما غيستافد منه والو، عا الماء والسكر ويعني راكم عارفين دوك السمويات، يعني العصير ديال الكارطون كيكون عا غبرة والماء والسكر. اللهم بعدا يستافد شوية الكالسيوم من هذا ديال ياغورت، ياغورت حسن وصافي. هادو بثلاثة خسرت فيهم 5 الاورو. غنعاود لكم عليها على بحالها، ماشي عليها. شحال خسرت؟ اورو 59. ياغورت هذاك داناب، ياك داناب سميتو. المهم ياغورت líquido، ياغورت اللي جاري. galleta 1.25، وديك galleta اخرى 85 سنتيم. وهذه اللي قلت لكم صحابي 75 يا 85 سنتيم، رخيصه. وعند الباكستاني كيشريها ولدي باورو 50 ولا 2 الاورو، كيغليها بزاف. ها 5 الاورو. علاش قلت لكم بغيت 5 الاورو؟ فكرتني في واحد المراة تلاقيت معاها مسكينه وما كنت هازه والو من غير واحد 5 الاورو كانت في جيبي. هذا اش كيقولوا له يا ربي. تلاقيت مع واحد المراة مسكينه مغربيه، جات تلاقات معايا في ال placa ديال الطوبيس، كنتسنى الطوبيس هنايا في بيلانوبا باش نشد الطوبيس للروكيتاس. قالت لي: اختي، واش ما كتعرفيش شي خدمة عفاك، شي خدمة بلا اوراق ولا شي واحد هكا يديبانيني في السكنة وهذا. قلت لها: سمحي لي بزاف، ما نقدر نقول لك والو. والله الا قطعت لي في قلبي مسكينه، لا حول ولا قوة الا بالله. قالت لي ما عندهاش الاوراق وما عندهاش فين تسكن، كتمشي على الجامع ولا هكا شي محسن هكا يديها مثلا تاكل عنده ولا وما عندهاش مسكينه، ما عندهاش، وكتقلب على الخدمه، تكون شي خدمة يعني هكا يا بلا اوراق. قلت لها: ما كذبش عليك، انا ما عارفاش. انا عارفه كيخدموا بالاوراق ولكن بلا اوراق ما عارفاش. ايوا صافي، خلات لي النمرة ديالها مسكينه وكما قلت لكم يعني في سبيل الله، ماشي من نيتو، ولكن باش نذكرها وباش يعني نحسسكم اللي مثلا ما عرفت ربما، حيت عطاتني النمرة ديالها، اللي مثلا مسك عليها الله بغى يساعدها ولا هذا. من عطيتها مسكينه داكشي اللي قسم الله، بقات كتبكي. الا بكاتني، قسما بالله الا بكاتني، بكات مسكينه. قلت لها: صبري يا اختي. قلت لها: شتي كاع اللي جا للغربه.